مساء الخير عليكم متابعي القناة. اليوم جبت لكم من لاموس وسيترون. فيها ان بسكوي. حنشوفوا كيفاش حنديروا ان بسكوي و une mousse au citron bien sûr مع le confit de citron. C'est une tuerie هذا الدسر. Je vous conseille de le faire à la maison directement. ندوزو المقادير. دوكا ندوزو نديرو لا بروميير ايتاب تاع لا موس او سيترون ديالنا واللي هي لو بسكوي اون فورم دو في. نسحقو سنيوه هكا تاع 35 sur 25 35 على 25. الوغ نسحقو 4 حبات بيض، 100 غرام تاع السكر و 100 غرام تاع فرينه، قرصه تاع ملح، مغرف صغيره تاع لافاني تاع لا لوفور شيميك ومغرف صغيره تاع لافاني. نبداو ديريكتومون لو طرافاي. فوالا نكسر البيض. لي زو لازم يكونوا تمبيراتور امبيونط سخونين باش يطلعوا، ما يخرجوش من الفريجيدير وتجو ديروا لا جينواز تاعكم ولا البسكوي ما تطلعش بيان. فوالا 4 اوف اونتيي ونزيدو لو سكر معاهم، نزيدو قبل قرصه تاع ملح هكذا، نباطيو شويه شويه برك. راني نخلطهم باش ما نحرقهمش. دوكا نحط لو سكر 100 غرام ونطلع اون موس بلونش هكذا تولي الموس. نشوفوا الموجات لي فاك باش تعرفوا بلي البسكويت تاعكم لا جينواز تاعكم طلعت. تشوفوا لو روبون هدايا اذا خرج سي بون. راكم تشوفوا ماشي تو سويت يعاود يندمج مع لاموس، يقعد باش يعاود يهبط سي بون. دوكا ندوزو لي بودر كما قلنا. هنا كاين 100 غرام 100 غرام تاع لا فارينه نقسمها على 3 هذيك، وندير معاها مغرف تاع لافاني ومغرف تاع لا لوفور ونغربل. شتو هادو و je viens tout doucement avec la spatule نحرك من الفوق للتحت، ندخل كامل لا فارين بلا ما نهبط لا جينواز تاعي. فوالا دوكا نروح للدوزيام بارتي تاع لا فارين. لا ميم شوز. راني شعلت لو فور ديالي وسخون 180 دوغري 180 درجه. هذه لا جينواز لو بسكوي اون فوي يطيب فيه 10 دقائق ماكسيموم، بين 7 و 10 دقائق، ما يشدش بزاف لو طون دو كويسون. جينيرالمون نحطو في لي غاتو دانيفرسير ولا في لي موس كيما حنديرو دوكا لا troisième partie. فوالا ونكمل ومن بعد جو فيرس على السنيوه اللي وجدتها بالبابي كويسون. هنايا اونكا يهرب لكم لو بابي كويسون. كاين بيتيت استوس تحكموا ملا جينواز ديالكم وتحطوا دي بتي بوين باش يلصق لو بابي كويسون. راني حطيت 5 بوين هكا ما يهربش. اللي عندها فور فونتيلي سي ان بروبليم اشاك فوا يهرب البابي كويسون. هكذا نسكوتشي تو بيان. نجي نهبط كامل لا جينواز اون بسكوي ولا لو بسكوي. Je viens étaler toujours doucement.
هكذا نساويها. جو في اتونسيون باش ما نحطش جهه فوق عاليه على جهه، سينو البسكوي يطلع يكون ماشي مساوي يطيب ديفورمي. فوالا نخبطو هكذا باش نساويه، نحطو في الفوق من 7 ل 10 دقائق 180 درجه. هاوليك البسكوي بعد ما طاب 7 دقائق انا في الكوشه ديالي لي فونتيلي. شوفوا كيفاش يطيب من التحت بيان دوغي هكذا. ونخلوه يبرد، ما ندوروه ما والو، سي با ان بسكوي غولي. نخلوه يبرد ومن بعد كي نجيو نبريزونطيو لي كوب ديالنا نحكموها نومبورط بياس ونقطعو دوائر ونحطوهم في لي كوب ونشمخوهم ونحطو المونط ونبداو في المونتاج. هذا نخلوه دو كوتي. دوكا ندوزو نديرو لا كريم او سيترون. دوكا ندوزو لا كريم انجليز او سيترون. هنا برك حبيت برك نوري لكم انا نسحق 100 غرام 100 غرام تاع جو تاع القارص. قبل ما نعصر حنحي لو زيست هذايا بلي بلوشور تاع البطاطا باش ندير به ديكور على فان. هنحي هكذا كامل باش يسهل لي كي نعصر. جامي نعصر ومن بعد نجي نحي لي لامال هادو، ما نقدرش سي امبوسيبل. الوغ نوجد كامل لي لامال ونجوز نعصر. وتاني لازم يكونوا مغسولين، غسلوهم بيان بالحكاكه باش يروحوا لهم كامل لي بوين نوار لي سالتي لي بيستيسيد واش يطيح عليهم. داكوغ وما نفورسيوش بزاف باش ما نجبدوش هذا لو بلون مر. دوكا نكملو. راني نحيتهم دو كوتي، من بعد هادو ندير بهم ديكور نوري لكم واش ندير. نجوز لا كريم انغلاز او سيترون. نكملو كريم انغلاز او سيترون. نسحقو 3 جون دوف، 3 صفار بيض. on va séparer les jaunes le blanc. نسحقو اون كاسرول شويه ثقيله. سي لو ميم برينسيپ كيما لا موس الشوكولا. اذا ما شفتوهاش روحوا شوفوها. c'est une très bonne recette. Je vous invite à l'essayer. Alors, je continue. نعملك لي 3 جون ديالي واجدين. نزيد عليهم 75 غرام تاع سكر غلاس، 75 غرام دو سكر غلاس. نعقل برك. وهنايا عصرت كيس دو سيترون دارولي 100 غرام. خلط بيان. جو في بلونشير شويه لي جون ديالي، ندربهم حتى يبيضوا. alors انا بيضتهم. جي في بلونشير لي جون دوف. دوكا نحكم نوتر كاسرول، نجي ندفي 100 غرام تاع جو د سيترون، عصير تاع الليمون، ندفيه ابين برك ونجي نفيرسيه في لي جون دوف ديالي. وهذا 30 غرام تاع زبده، 30 غرام تاع زبده نخليها على فان. هاني دفيت لو جو د سيترون، دفيتو ابين برك. جو فيان فيرسي ونخلط. ماشي على جهه، ماشي كلشي على جهه، تو دوكو. هذا الميلونج نحطو فوق النار بالعقل ونخليه يعقد. كريم انغلاز، هذا هو لو برينسيپ تاع لا كريم انغلاز، مي هذه الخطره بالسيترون. جينيرالمون حنا نديرو لا كريم انغلاز بالحليب. هذا بوغ اون موس او سيترون نديرو لا باز كريم انغلاز او سيترون سور لو فو. هاي ديك لا كريم على ايبيسي حطيتها سور لو فو وانا نحرك بهذه الطريقه. جو في 8 ولا 1 اس بلا سباتول. اون فوا عقدت نجوز لو دوا. اذا ما تغلقت سي بون لا كريم تاعي خلاص هي وجدت. نحط لي 30 غرام تاع الزبده داخل وندوبها، دوب سخانه على كل حال. ونوجد ان بان ماري ونخلي لا كريم لا كريم انغلاز تبرد بالعقل ونطلع لا شونتيي.
دوكا ندوز اسمو الزاز دو سيترون تاعي قطعته هكذا ولا مال، نغليه 3 خطرات في الماء باش نحيلو المروريه ديالو. اون فوا خلاص تغلى 3 فوا 3 خطرات، هو نبدل الماء. دوكا هكا نحطوه يتغلى يدير دي بول، نعاود نصفيه نعاود نعمر الماء لا دوزيام فوا لا تروازيام فوا، ومن بعد نوجد له ان سيرو وين يماسيري من بعد لو زاز دو سيترون ديالي. Voilà, une fois j'ai blanchi les zestes de citron تاعي en coupant la lamelle، ما نشلوهمش باك à chaque fois نصفيوهم. عاودت لوبيراسيون 3 فوا، عاودت العمليه 3 مرات. لا ديرنيير فوا ما شللتهمش، ما درت لهم حتى قطره تاع ما، قطرتهم ديريكتومون. دوكا نجوز نوجد لو سيرو تاعهم تاع pour les faire confire. Alors j'ai besoin de 100 g de sucre، 100 غرام تاع السكر، وكاس اتاي تاع ما. هذا ما كان، ونخلي لو سيرو تاعي يتقال sur le feu بلا ما نحرقو بيان سور. اون فوا يولي ثقيل، لو سيرو، نجي ناجوتي لو زاز دو سيترون تاعي كوبي اون لاميل. هاوليك لو سيرو بدا يعقد، كي يدير خيط هكا ما يتقطعش، داك هو القوام اللي نسحقوه. دوكا نجي نحط لو سيترون الزاز تاعو، ونخليه سور لو فو 10 مينوت هكذا باش يولي لو زاز تاعي سكري، يشرب كاع هذاك لو سكر كونفي، يولي دو سيترون كونفي. 10 مينوت à 15 مينوت فو قليله. هاي لك النتيجه النهائيه تاع لو كونفي دو سيترون. حكم معايا اكزاكتومون 10 دقائق سور لو فو قليله، نخليه يبرد ونخليه لو ديكور à la fin. دوكا نجوزو للسيرو بور لو بيسكوي اللي طيبناه توتالا، نسحقو فيه ان فيغ دو كاس تاع ما، 3 كار تاع السكر، ونص كاس تاع لو جو دو سيترون مع اون ترونش دو سيترون. كلشي على جهه. الكاس 3/4 تاع كاس سكر ونص كاس تاع القارص. يبدا يغلي، نحسبوله 10 دقائق ونطفيولو. دوكا ندوزو لا كريم فريش، اون فا لا مونتي اون شونتيي كوم دابيتود. نخلي لا كريم فريش تاعي 45 سيليلتر 10 مينوت في الكونجيلاتور بيان فرواد. هاي شدت روحها. نزيد لها 100 غرام تاع لا شونتيون بودر. فوالا دوكا نزيد لها لا شونتيي ديريكتومون، وما نساوش لو سيرو اللي حطيناه يطيب. نحسبوا له 10 مينوت ابري ايبوليسيون. دوكا نبدا 100 غرام دو شونتيي اون بودر. فوالا درت لو باك دوازو. هاي طلعت لنا لا شونتيي لا كريم فريش اون شونتيي. نخلوها كوتي ونحو لو سيرو ونوجدو كامل لي بريباراسيون اللي درناهم توتالور. دوكا نجوزو لو دريساج. هم لي كاع لي برودوي اللي وجدناهم. هاو لو بسكوي، وجدت نيمبورط بياس 80 سنتيمتر على حساب لي مول تاعكم. لي كوب لا بون ديمونسيون، ولا اللي ما عندهاش هذا يا با سوسي تخدم بالكاس على حساب لي كوب توجور. لا شونتيي اللي طلعت، لا كريم فريش اللي طلعت اون شونتيي، لو سيرو بردتو، لا كريم انغلاز او سيترون اللي بردت وفيلميتها او كونتاكت باش ما ديرش لا كروت.
ou le confit de citron. Là, donc, on a la crème anglaise. De côté pour le décor. Je كيفاش ولات ثقيله. donc هذه la quantité كامل حنديرها في لا شونتي كيما درنا pour la crème au chocolat. on vient هنا برك نحي برك شويه لا شونتيي نسيت ما نحيتش قبل ما نقيسها بالسيترون. c'est des choses qui arrivent. on vient faire le mouvement tout doucement. ندخلوا la crème anglaise au citron. تشوفوها ولات complètement jaune. يعني le mélange est homogène. voilà le mélange est homogène. ولات بالوت ولات couleur pâle. voilà نجوز نحكم le biscuit نحطو de côté ولا في الفريجيدير. نحكم le biscuit تاعي و l'emporte pièce. je viens faire des cercles. je viens couper des cercles. شوفوا باش يتنحى facilement. ونكمل هكا le reste. après avoir coupé les disques تاع le biscuit نوجدهم. دوكا عمرت la crème la mousse au citron في la poche à douille avec une douille هكذا. نجي نعمر لي كوب ديالي. ونجي نحط لا فeuille تاع لو بسكوي ونشمخها ونجوز نشمخها بلو سيرو. هكا افير مزور لازم تتشمخ بيان باش هكداك كي نجيو نكوبيو افيك لا كويير تجي سافا فوندر وتقعد في الفريجيدير اون نوي توت انتيير باش تكون واجده pour la dégustation. كيما le principe تاع la mousse au chocolat اللي درناها من قبل. je viens نعاود نعمر. بعد جو نكمل بلا شونتيي بلونش. نعاود العمليه avec toutes les coupes اللي بقاو. Donc نجوزو la dernière touche هي la chantilly blanche. كيف نحطو une belle rosace au centre. هكذا ونجو نحطو لي كونفي ديالنا كونفي د سيترون وفاكولتاتيف اللي عندها لي سيريز كونفيت تحطهم. اني لا كريم انجليز اللي خبيتها من قبيله عندي ان ساشي د كونجيلاسيون ولا ان ساشي جوتابل. نقطعولو نديرو بيتيت اوفرتور ونجو نديرو ديستري. ça va donner un goût acide. pour rappeler que c'est une mousse au citron. Voilà.
نكملو مع لو كونفي سيترون ديالنا. نحطو نخيرو دي بال ترونش دي بال لاميل ونحطو ونكملو البقيه. Voilà la mousse au citron واجدة finie présentée dans ces coupes. هاي لك le visuel le dernier rendu هكذا تجي facultative. اللي عندها la cerise confit تحطها sinon c'est pas la peine. وتجوز تقعد entre 4 heures et une nuit tout entière في الفريجيدار باش pour être consommée. وما تنسوش الاشتراك في القناة وخلونا دي كومنتير وتابعونا